السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا، شعبة العلوم الرياضية والعلوم التجريبية. دونك إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نشوفوا واحد l'exercice concernant le barycentre dans un plan. Exercice très important parmi les exercices qu'on fait les contrôles. D'accord? Très bien. Donc, à la barakatillah, je fais la lecture. Soit AB c'est un triangle et le milieu du segment BC, EF, deux points tels que vecteur AE égale à 3 sur 4 vecteur AB et vecteur AF égale à 3 sur 4 vecteur AC et G égale barycentre, ça veut dire G est le barycentre du point bien du système A1, B3, C3. D'accord? Très bien. Donc, question 1, déterminer alpha et bêta pour que, alpha ou bêta, pour que ce sont des nombres, d'accord? Alpha et bêta pour que E soit le barycentre des points A alpha, B bêta. Très bien. Donc, pour répondre à cette question, qu'est-ce que je dois faire? Tout d'abord, je dois traduire cette phrase. E est le barycentre des points A alpha, B bêta. هذه par définition. وديما الله يرضي عليكم يعني يكون حداك ديما الوسخ. انا ناخذ واحد الورقه اخرى ندير فيها الوسخ. دونك شنو تتعني او باغيسونتر دي بوين ا الفا بي بيتا؟ ملي تنقول او هيا نكتب او هي الباغيسونتر، دونك نكتبو باختصار كومسا ديال ا الفا، ا كويفيسيون الفا اي بي كويفيسيون بيتا. باغ ديفينيسيون هادي شنو تتعني هادي؟ سا سي ايكيفالون دو دير كو كناخد هاد الكويفيسيون الفا كنضربو في هاد الفيكتور او ا، داكوغ. عاوتاني تناخد هاد الكويفيسيون بيتا بلوس بيتا نضربو في الفيكتور او بي. هادشي كامل كيساوي فيكتور نول. يعني هاد ملي تنقول او باغيسونتر ديال هاد السيستيم، هذا باغ ديفينيسيون تيعني هاد ليكسبرسيون هادي. دونك انا شنو غادي ندير باش نجاوب على هاد لا كيسيون نبين او باش نلقى ديك الفا و بيتا ساشون كو او باغيسونتر، يعني خصني نوصل لواحد الغولاسيون كومسا، وهذاك العدد اللي غنلقاه هنايا مضروب في او ا غادي يكون هو الفا، والعدد اللي غادي يكون هنايا مضروب في او بي راه يكون هو بيتا. صايي تري بيان. غير بالنسبه لواحد المعلومه الله يرضي عليكم تكون باش تعرفوها، هو ان هاد العدد اللي غادي يكونوا هنا راه نو سون با اونيك، داكوغ. ممكن واحد يلقى مثلا جوج ثلاثة، واحد اخر يلقى 4 6. علاش؟ لو تخيل مثلا خرجت لك واحد ليكريتور كومسا، مثلا خرجت لك في الاخر 2 او ا بلس مثلا 3 او بي. افترضوا مثلا خرجت لي هادي، كاين اللي يقول لي الفا ايكالا 2 بيتا ايكالا 3. كاين واحد اخر يقدر مثلا هاد ليكريتور هادي يضرب مثلا كلشي في 4. تخيل الا ضربنا هادشي كامل في 4 شنو تولي عندنا؟ غتولي عندنا 8 او ا بلس 12 او بي و 4 في هاد الفيكتور نول تبقى فيكتور نول. ها هي عاوتاني عدد مضروب في ا 8 ولات الفا 8، هنا ولات بيتا 12. دونك ما عاطينيش هنا دي زانفورماسيون على الفا و بيتا. دونك نقدر بحال مثلا اللي خدا 2 3 الفا كتساوي 2 بيتا 3 صحاح، اللي خدا مثلا 8 12 صحاح. دونك كاين يعني كاين بزاف ديال لي بوسيبيليتي بالنسبه لالفا و بيتا، داكوغ. تري بيان. دونك هادي غير انفورماسيون نعرفها. مزيان. دونك هنا شنو غادي ندير هنايا؟ اون غنحاول بعدا نوصل لواحد ليكريتور كومسا، يعني في الاخر نوصل لهاد ليكريتور هاد ليغاليتي. كنمشي نقلب في لي دوني فين عندي او كاين هنايا. دونك كيبان لي من هادي نقدر نجبد هاد الغولاسيون. دونك شنو نجي نكتب؟ اون فيكتور ا او égale à 3 sur 4 AB, équivalent de dire, voilà, ماشي بالإيكيفالونس. هنا هاد الفراكسيون غادي ديرونجيني، باش ما يبقاوش مديرونجيني غنضرب كلشي في 4. هنا في 4 وهنا في 4 باش 4 تمشي مع 4 وتبقى لي غير 3. دونك ديريكتومون تولي هنا 4 ا او فيكتور ا او. هنا ملي نضرب في 4 غتختزل مع 4 غتبقى لي غير 3 فيكتور ا بي، داكوغ. دونك هذاك الفراكسيون اللي كان ديرونجيني مشى بحال هادو صافي. نشد 3 بي نحول الجهه الاخرى تولي 4 ا او موان 3 ا بي ايكال ا فيكتور نول. انا على فان فين خاصني نوصل؟ خاصني نوصل لهاد ليكسبرسيون هادي، داكوغ. دونك شنو غادي ندير؟
EA خد 4AE ما نزربش دونك EB مازال ما عنديش EB دونك ندير غولاسيون تشالبي ب E هنايا دونك شتولي عندي هنا 4AE 3 و فيكتور AB ما محتاجش ليه هنا في هاد ليكسبرسيون دونك ندير غولاسيون تشالبي E تولي عندي AE بلس فيكتور EB ضروري هاد لي بارونتيز فيكتور نول équivalent 4AE ندير développement هنايا c'est moins 3AE c'est moins 3EB égale à vecteur nul c'est équivalent de dire 4AE moins 3A نديرو لها la simplification c'est AE moins 3EB égale à vecteur nul c'est équivalent هنايا باش تولي هاد ليكسبرسيون بحال هادي غادي نغير الترتيب ديال هادي دو غتولي موان او ا ملي تنغيرو الترتيب ديال هاد لي دو بوين تنغيرو هاد لو سي موان او ا موان 3 او بي ايكال فيكتور نول دونك يمكن ليا نوقف هنا ونقول الفا ايكال موان 1 اي بيتا ايكال موان 3 لان هاد ليكسبرسيون ولات بحال هادي كاين اللي غادي يقول لي هنا كاينه بلوس هنا موان هاد الموان راه بحال عندنا بلوس موان 3 ا بي داكوغ دونك الفا هنا شحال تساوي موان 0 وبيتا كتساوي موان 3 اللي جا كتب دونك الفا ايكال موان 0 بيتا ايكال موان 3 سي فيني و تيبقى داكشي صحيح سينو لا بغيت انا كاع ما عجبتنيش هاد الموان 1 نضرب كلشي في موان 1 اش تولي عندي هنايا غتولي عندي او ا بلس 3 او بي ايكال فيكتور نول ضربت هادشي كامل في موان 1 دابا واش ولات عندي الفا ولات عندي الفا كتساوي 1 وبيتا كتساوي 3 دونك بالنسبه للتلميذ اللي جا كتب لي الفا ايكال موان 1 وبيتا ايكال موان 3 سي كوريكت وحتى اللي جا كتب الفا ايكال 1 وبيتا ايكال 3 حتى هي صحيح وما كاينش عندنا غير هاد لي بوسيبل كاين عندنا دوطخ بوسيبيليتي اون انفينيتي دو بوسيبيليتي بالنسبه لالفا وبيتا داكوغ دونك انا نقول دونك فوالا ولا نقدر نكمل كوم سا سي ايكيفالون دو دير ان او في هاد الحاله غادي يكون هو الباري سونتر دو كوا سي الباري سونتر ديال ا كويفيسيون ديالها 1 و بي الكويفيسيون ديالها 3 دونك هنايا نقدر نقول هنايا دونك الفا راه هي 1 اي بيتا راه هي 3 اي سي تيرميني داكوغ فوالا دونك حنا جاوبنا على الكيسيون الاولى الكيسيون الثانيه قال لي ديدوير كو فوالا بيان ديدوير كو جي راه هي الباري سونتر ديال 4 سي 3 تري بيان جي عندي في لي دوني راه هي الباري سونتر ديال هاد لي بوين داكوغ ا بي سي فوالا دونك فوالا تري بيان بانت هي لا ريبونس دونك نقدر نجي نكتب هادي اون جي راه هي الباري سونتر دو كوا d'après les données راه هي الباري سونتر ديال A1 B coefficient 3 و C coefficient ايضا 3 داكوغ وحاليا دونك يلا لقيت ان في الكيسيون 1 لقينا الفا ولقينا بيتا بمعنى لقينا او راه هي الباري سونتر دو كوا ها هي راه باقي يلاه كتبتها هنايا لقينا او هي الباري سونتر دو كوا دو A1 B3 تري بيان دونك شنو تيبان ليا هنايا هاد لي دو بوين هما اللي كاينين هنايا بمعنى انا ملي تنقول جي باري سونتر ديال هاد لي 3 بوين يمكن ليا هاد لي دو بوين اللي هما هادو وعندهم ميم كويفيسيون يمكن ليا نعوضهم بالباري سونتر ديالهم وهاد البروبريتي تنسموها بروبريتي داسوسياتيفيتي يعني يمكن ليا هاد لي دو بوين نعوضهم بالباري سونتر ديالهم اللي هو او والكويفيسيون ديال او غادي يكون هو لا سوم ديال هاد لي دو كويفيسيون دونك شنو غادي نجي نكتب اي دابخي la propriété d'après l'associativité on a ou bien on aura G غادي تولي هي كوا هي الباري سونتر ديالاش غنعوضو هاد لي دو بوين ب او الباري سونتر ديال او او هاد لي دو بوين نعوضهم بالباري سونتر ديالهم اللي هو او وغادي يكون الكويفيسيون ديالو هو لا سوم ديال هاد لي دو كويفيسيون 1 بلس 3
1 plus 3 نقدر نكتبها نوضح الطريقة داكوغ منزربش ونجي ندير هنا سي 3 سيتادير جي غادي تكون هي الباغي سونتر ديال او 4 سي 3 و تنكون جاوبت على لا كيسيون اني ديدويت درت لا ديدكسيون كو جي راه الباغي سونتر ديال او 4 سي 3 سي فيني بور سيت كيسيون. ندوزو لكيسيون وحده اخرى قال لي ديدوير كو ا اي جي سون دي بوين اليني فوالا كندير تنبين ان ا اي جي سون دي بوين اليني فوالا تري بيان. دونك باش نبين هاد لي بوين سون اليني parmi لي تكنيك اللي تنديرو هنا في الباغي سونتر ملي تنكون خدام في الباغي سونتر هو انا نبين واحد البوين في هاد لي 3 هي الباغي سونتر ديال لي دو زوتر اما نبين ا هي الباغي سونتر ديال اي و جي ولا جي الباغي سونتر ديال اي و ا ولا اي الباغي سونتر ديال ا و جي داكوغ. هذه طريقه اولا بوتيتر نقدر نبين انا واحد فيكتور كيساوي واحد عدد في الفيكتور الاخر من بين هاد لي 3 بوين. حنا مادام حنا كاينين في الباغي سونتر دونك في الغالب خصني نبين ان شي بوين هي الباغي سونتر ديال لي دو زوتر. ديجا عندي جي هي الباغي سونتر في لي دوني ها هي عندنا جي دونك ندير 3 اون جي هي الباغي سونتر دو كوا ديال ا واحد بي 3 سي 3 ياك فوالا. سي بيان فوالا. عندنا جي هي الباغي سونتر ديال ا واحد بي 3 سي 3 اي اون ا اي هي الباغي سونتر دو كوا عندنا في لي دوني اي هي الميليو ديال بي سي. الا كانت اي ميليو ديال بي سي يعني اي غتكون هي الباغي سونتر ديال بي 1 سي 1 ولا بي 2 سي 2 كنديرو. المهم هاد لي دو بوين كنعطيهم ميم كويفيسيون اما 1 1 ولا 2 2 ولا 3 3 على حسب لو بوزوان ديالك انت في ليكزارسيس. انا كتبان لي هنا في الجي كاين واحد بي 3 سي 3 هادو عندهم ميم كويفيسيون دونك من الاحسن ناخد اي هي الباغي سونتر ديالاش ديال بي 3 سي 3 ونجوستيفي علاش هادي عندي كار اي اي ميليو دو بي سي. دونك فيما تيكون عندنا اي ميليو ديال واحد السيغمون راه تيكون اي هو الباغي سونتر ديال الطرفين ديال هاد السيغمون بحيث تيكون عندنا ميم كويفيسيون. هنا ديال العدد اللي عجبك اما واحد واحد ولا 2 2 ولا 3 3 اللي عجبك. انا درت 3 3 لانه محتاجها عندي هنايا باش نستنتجها مع هادي ونوصل لهداك الشيء اللي بغيت. دونك دابا شنو نقول اي دابخي l'associativité bien sûr l'associativité on aura غادي نشد ا نخليها و بي و سي نعوضهم بالباغي سونتر ديالهم اللي هو اي. دونك جي شنو غادي تكون هي الباغي سونتر هادو راه باغمي لي زيكزارسيس اللي تيتحطوا الله في لي كونطرول ا واحد وبالنسبه لبي و سي نعوضهم ب اي اي اللي غادي يكون الكويفيسيون ديالها هو لا سوم ديال هادي دو كويفيسيون 3 بلس 3 سي 6. دونك جي دابا شنو تتبان ليا دابا هي الباغي سونتر ديال ا و اي. اذا لي بوين اللي كاينين هنا راه يكونوا اليني دونك جي ا اي سون اليني. هادشي اللي عطيني في لا كيسيون انا لي بوين ا اي جي A et G sont alignés et c'est fini. Sur la quatrième question. Montre un ordre des trois droites se coupent en G. Il suffit de bien un G appartient à E ou appartient à BF ou appartient à EC. Il a bien un G appartient à des trois droites. On joue à la question. D'accord? Maintenant, les trois droites ont un point commun G. Donc, on a choisi de dire. Donc, on a G appartient à E. L'âge car, d'après la question 3, A et G sont alignés. Car A et G sont alignés. Allez, d'après la question 3. Et, شنو عاوتاني عندنا
BF, la droite BF. Bien la droite EC, voilà. عندنا عاوتاني G appartient aussi. علاش؟ car G راه هي البايسونتر ديال 4 C3. حتى إلا كان G هو d'après question 2 عندنا G البايسونتر ديال 4 C3. هنا ملي تنقول G البايسونتر ديال هاد لي دو بوان معنى G و EC غيكونوا alignés. Ça veut dire G غتكون appartient à la droite EC. Donc c'est bien justifié. شنو بقى ليا؟ بقات ليا غير BF. خاصني نبين ان G و B و F sont alignés. باش نبين ان G و BF sont alignés ça veut dire G appartient à la droite BF. خاصني نبين مثلا G راه هي البايسونتر ديال BF ديال لي دو بوان B و F. دونك كندير تنبين ان G هي البايسونتر ديال لي دو بوان B و F. فوالا voilà montrant que G appartient à BF. هادي هي اللي بقات ليا خصني نجوستيفيها ما عنديش في لي كيسيون اللي فاتو. دونك باش نبين ان G appartient à BF نقدر هنا نمشي نقلب على فوالا عندنا G بايسونت فوالا très bien. نديرو ديمونستراسيون. غنحاول نبين ان G هي البايسونتر ديال بي و اف. دونك اول حاجه بعدا نمشي نشوف اف فوالا اف غادي نمشي نقلب عليها وغادي تكون هي البايسونتر دو كوا اف. فوالا دونك عندنا اف. نشوف واش كاينه شي فكره مزيانه. انا ليكزارسيس تنوضعو بحالكم يعني ما تنكونش ديجا مخرجو و تنحاول نبارطاجي معكم كاع لي زيدي اللي عندي باش نبين G appartient بي اف. اف عندي هنا في لي دوني هي فين هي. دونك شنو نقدر ندير هادي نقدروا نخدموا بحال الكيسيون الاولى. عندنا او بينا قبيله البايسون بان نستعملوا لاسوسياتيفيتي ديال البايسونت. فوالا نستعملو جي مع فوالا. دونك خصني نمشي نبين ان اف هي البايسونتر باغ اكزومبل ديال ا و سي. نبين ان اف هي البايسونتر ديال ا و سي ومن بعد ناخد جي البايسونتر ديال هادي وناخد هاد ا و سي غالبا تكون ا 3 ونعوض جي نعوض ا و سي نعوضهم بالبايسونتر ديالهم اللي غيكون اف صافي. وغنكون دونك تبع هاد البيس هادي فيكتور AF كتساوي 3 sur 4 AC. نضربو هنا في 4 AF هنا في 4 هنا في 4 باش حيديات 4 غتولي 3 AC. بعدا تولي عندي 4 AF moins 3 AC égale à vecteur nul. Et par la suite je fais quoi? Donc 4 AF voilà moins 3 AF plus FC égale à vecteur nul. On a 4AF moins 3AF moins 3FC égale à vecteur nul. هادي ناقص هادي دونك غتولي AF وهنا غتولي عندنا moins 3FC. من بعد تولي عندنا هنايا moins FA moins 3FC égale à vecteur nul égale à vecteur nul. هنا راه عندنا l'équivalence équivalent équivalent etc équivalent équivalent. هنايا نضرب في moins 1 غتولي عندي FA plus 3FC égale à vecteur nul. غنكمل في هاد لابارتي هنايا. دونك كي قلت هنا équivalent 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 équivalent. هنا ça équivalent de dire quoi? Ça équivalent de dire que F هي البايسونتر ديال A1 C3. donc c'est équivalent de dire que F انا نكتبها هنايا F égale البايسونتر ديال A1 C3. et on a
تنعرفوا ان جي راه هي الباغي سونتر دو كوا. جي راه عارفينها هي الباغي سونتر ديال اش، ديال ا واحد بي تلاتة سي تلاتة. داكوغ. اي دابخي نكتب واحد لافراز انا، اي دابخي لاسوسياتيفيتي اون اورا غادي تكون جي في هاد الحاله الباغي سونتر ديال اش. شوف ا واحد سي تلاتة هي ا واحد سي تلاتة، دونك هاد لي دو عندهم ميم كويفيسيون بحال هنايا، يمكن نعوضهم بالباغي سونتر ديالهم. دونك شنو تولي عندنا؟ غتولي جي هي الباغي سونتر ديال اش، بي 3 غادي تبقى، و ا واحد سي تلاتة اللي هي هادي تعوض بالباغي سونتر ديالها اللي هو اف. غتولي عندي هنايا اف، اطون اف، هادي اف هادي دونك عقلو ليها، و الباغي سونتر ديال او بيان الكوفيسيون ديال اف غيكون هو لا سوم ديال هاد لي دو هو 4. دونك شنو تيعني هذا؟ تيعني ان جي و بي و اف سون اليني، ça veut dire donc جي راه ابارتيان لا droite بي اف. دونك احنا مونطرينا ان جي ابارتيان لا droite بي اف. صافي في الاخر شنو غادي نكتب؟ ديجا عندنا جي ابارتيان ا اي، عندنا جي ابارتيان او سي، وبينا ان جي ابارتيان بي اف. دونك كنقول نسمي هادي 1 هادي 2 هادي 3، نجي نكتب 2 1 et 2 et 3. On conclut que les droites A et E C B F se copent en J. هادشي تكتبوه هنايا في هاد البلاصه هادي. Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.